أهلا بكم أصدقائي وصديقاتي الأعزاء. في هذا الدرس سنصنع الأسروع بكولاج من الورق، ولكن أولا ادعمونا بالضغط على زر الاشتراك أو سبسكرايب. هذه هي الأغراض التي ستحتاجون إليها: ورقة ملونة للخلفية، سأستخدم اللون البرتقالي، ثم ورقة باللون الأخضر، وورقة مطلية باللون الأخضر والأسود. بإمكانكم استخدام الألوان المتوفرة لديكم أو التي تحلو لكم. قلم حبر أو ماركر باللون الأسود ولون آخر من اختياركم. قلم الرصاص، مقص، قراء أو صمغ ذو أساس مائي، وعيون متحركة. نحضر الورقة الخضراء، ومن الزاوية في اليمين نبدأ برسم شكل ورقة الشجرة. نمد قوس إلى اليسار، ثم نرجع بقوس مرة أخرى، ونقف في الجزء السفلي من الورقة. باستخدام قلم الحبر أو الماركر الملون نزين الورقة التي رسمناها. نرسم خط مموج في منتصف الشكل، ثم خطوط ناتجة من الخط المموج الذي رسمناه. نقص شكل الورقة بالمقص، نضع الصمغ في خلف الورقة الخضراء، نلصق الورقة الخضراء التي قصصناها على الورقة الخلفية، ونتأكد أن نطبق الزاويتان معا. نجلب الورقة المطلية، سنقوم برسم 8 دوائر. نرسم أول دائرة ونقصها، ثم نأخذ الدائرة التي قصصناها ونستخدمها لرسم الدوائر ال7 المتبقية. نرتب الدوائر على التوالي ونلصقها. نلصق العينين بالصمغ، وبقلم الحبر الأسود نرسم قوس لنبين أن الأسروع يبتسم. ولكل قرن استشعار نرسم خط، ثم دائرة، ونلون في داخل الدائرة. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم معنا في هذا الدرس. شاركونا رسوماتكم المستوحاة من دروسنا في صفحتنا على الفيسبوك. تابعونا لمشاهدة المزيد من الدروس بالضغط على زر الاشتراك في منتصف الشاشة، وبإمكانكم مشاهدة الدروس الأخرى من خلال الضغط على الاقتراحات الظاهرة على الشاشة أيضاً. شكراً لمتابعتكم لنا، ونراكم في درسنا القادم. مع السلامة.